يا الخوت، صباح الخير، مرحبا بكم في vlog جديد. نتمنى كاملين تكونوا بخير. المهم الخوت، دابا 11:15 فقنا. المهم حنا عند الدراري، جيت عندهم هنا باش نديفولي شوية من بعد داكشي ديال الامتحانات، راكم عارفين داس عليا. المهم حنا في واحد المدينة اللي معروفة بزاف في المغرب، هي مدينة مراكش الحمراء. ندوزو فيها النهار، نشوفو هاد النهار كي غيدوز، نديكم شي بلايص هنا اللي زوينين تشوفوهم معايا. بقاو معايا نفطرو ونخرجو نضربو واحد التركية. Peace. المهم الخوت، نضربو واحد طله خفيفة على البلاصة اللي فيها حنايا. غادي دابا رابع، غادي نجيبو الفطور، نفطرو، نضربو شي دوريات، نوريهم القناة. المهم دابا ندخلو للظلام، نرجعو الخوت، حتى نهبطو نجيبو الفطور، نقول لكم شنو نجيبو معانا. Peace. Quatrième. المهم اخوتي، حنا هبطنا الدراري عايشين في هاد البلاصة هادي، الصراحة زوينة مكالميه، واحد سميتها السعادة ديال مراكش. لا ديال مراكش، بلاصة زوينة مع انتم طلبه، الله يوفقكم. اللهم امين. عندكم امتحانات، الله يسهل عليك. المهم الخوت، راه قدينا بيزات كومير العيبات، نقادو داكشي في الدار، ما عندناش مع ماكله الزنقة بزاف، راكم عارفين. Peace. العباد طابو اتاي، نفطرو ونهبطو نضربو شي دور. خوت المهم الدراري هبطوا جيبوا الخضرة والعيبات، غندير واحد الطاجين. معاكم عارفين كاينه شوية الشمس ديال الصباح في هاد البرد راه قاصحة، ومراكش في النهار راكم ما كنتش كتعرفوا كي كتكون بنادم دابا قاري وهادي كتكون خاوية. غنديروا الطاجين، غنطيبو انا، غتشوفوا الطاجين كي غيطلع، غناكلو ان شاء الله، وبما برد الحال غنطلعوا ندوروا واحد الدورة في مراكش. Peace. المهم الخوت، بما جاب الخضرة، بما جابوا الدراري الخضرة الخوت، ندوي بشوية. المهم خصكم تباركوا ليا، فاليديت ال S1 الحمد لله. وثاني حاجة تقبلت في ال AdSense، يعني غنولي نتخلص ان شاء الله من اليوتيوب باش تكونوا تعرفوا، باش ما نكذب عليكم ما والو. دابا شي 5 ايام باش تقبلت في ال AdSense، راكم عارفين اللي في على قد الحال وهادي، ولكن المهم نقول لكم اللي كاين، وراه نجحت في ال S1 الحمد لله في la fac، والحمد لله. الصراحة بعض المرات كتكون الدنيا ضايقه بك، ما باغي والو، ولكن من بعد كيجي واحد شي حوايج يعني كيفرحوك، يعني هذه القضية ان بعد العسر يسرا الحمد لله. ومن هنا بدخل لكم واحد ال message الخوت، واخا ما عرفت شنو يدوز عليك، عرف بان ربي مخبي لك واحد الحاجة مورا داكشي الخايب زوينة، يعني غتصبر وغادي ترضى، فهمتي، بالقدر والقضاء ومشيئة الله سبحانه وتعالى، قادرة انها تفرحك في اي لقطة. ربي سبحانه وتعالى اللي عايشين ليه ييسر لك الامور، ما تفشلوش وديما بقاو متفائلين. واش الخوت، المهم غنبداو عملية الطبخ، ماشي الطبخ، التحضير، من بعد تشوفوا الماء كي داير. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master. Speaking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the واش على واش واش الخوت طاجينه فاتن ايكا 5 صدق. خلوا لي في commentaire كي جاكم الطاجين الخوت، واش بان لكم مزيان بعدا من ناحية ال dressage، وما كرهناكمش تاكلوا معنا كاملين. ان شاء الله ناكلوا شي اكبر طاجين في العالم. المهم الخوت الطاجين طاب، نقصيوه نتقاشعوا واحد شوية. المهم الخوت هو الانستغرام اللي باقي ما دخلش عندي الانستغرام، شوف ها هو ربيع. حان وقت الغداء، حان وقته. المهم الخوت دابا حان وقت الافتراس، سوا الطاجين ها هو مع هاد قصيو اللعيبات الخوت ونتقاتلوا، قصيو اللعيبات عشير فيصل ما يتشدش. يا الله بقات غندوقو بينا ندوقو، ولكن بنين هذاك الطاجين. وحق كاليتوني واحد من هنا واحد من هنا. بقى هو العظوم. راك بدا نطرطق عليه. ضرب عليا كلشي على هاد الفيديو قايا صاحبي رشيد. المهم الخوت العشية جات، نخرج نضرب واحد التركيله في مراكش نوريكم البلايص مزيانين هنايا. ايوا family. اي الخوت فين غادي مروان دابا؟ غادي نمشيو لكيليس ان شاء الله. كيليز نضرب واحد الدورة في كيليز، كيليز معروفة غير واعرة في مراكش. ندوزو للمدينة، ندوزو للمدينة مع دابا العشية ما قدرناش نخرجوا في النهار، راكم عارفين العيا والدراري كان عندهم امتحانات. C'est facile، c'est très très facile. يا سلام مع الخرجه كيبان لك داك الجبل راه هو راه في مراكش، مع الخرجه فين ساكنين الدراري كتشوف هذا ال plan هذا، يا سلام. المهم الخوت غنطرقوا بعدا السالك كاين دوار الكوديان، نطرقوه نشوفوا السالك من تما نجربوا معانا ونمشيو لكيليز والمدينة. يا ربي بقى شوية الضو باش تصور داكشي ناضي. المهم الخوت نتقاش عليه. المهم الخوت ما عقلناش ما يدار، جينا المرجان ضربنا في اصغر دوره في التاريخ وخرجنا، ما كاينش العاقه محمد. المهم الخوت دابا راه غاديين هاد الشارع نمشيو مع نيشان ها هو ياك باش نوصلوا عند السالك. فين جا السالك؟ دور الكوديا. ها ربيع، ها العشير، عالي فين هو؟ شنو عالي؟ ها عالي ديرها ديرها ديرها. الله خوتي للعذاب باش توصل. شحال ديال الطريق ضربنا وباقي مازال الطريق، باقي هادي الطريق، ومن عند السالك باقي هادي الطريق الكيلي. الناس مرة كيفهموا، تخيلوا معايا من السعادة الكوديه، من الكوديه لكيليز، من كيليز المدينة. ماراطون ولا لا؟ شحال من فيديو؟ واش الخوت احنا وصلنا عند السالك. السالك خويا عيينا اصاحبي بنمشي. حتى من عييت من السعادة لعند ناخذ واحد الطوبيس من هنا شبان لكم. دوك نمشيو على رجلينا. هو صافي راه يلاه ضربتو النص ولا يلاه الربع. ويلي. المهم خليكم معنا. بقيتش كتبيع القهوة في مراكش حشومه. لا صافي اعتزلت. صافي صافي صافي. السالك تهلاو فيه. واش الخوت هانين. المهم الخوت راه باقي ما وصلناش، ما نوصلوش ل 2027. صافي العياق، خوكم مريض شوية. راشد مسكين. ولكن هاني. المهم الخوت الله يحفظك. المهم الخوت راه نمشي مع واحد الشارع نيشان طوال. ايه من بعد غنوصلوا كيليز. كيليز غنستراحوا شوية ونطلعوا للمدينة ان شاء الله. ان شاء الله. هادشي كامل على قبلكم قسما بالله. من مراكش راه كنجي لها بزاف المرات، غير هاد كنجي عند الدراري ديما، غير هاد المرة قلت نفلوغي ونوري للدراري اللي عمرهم جاو لمراكش ولا اللي توحشوها يشوفوها، و la famille كاملة دراري ودريات. Peace الخوت. وانا كاع الدريات اللي عندي في la chaîne، ها انتم لا خاصك تبان لكم. يلا قولوا لي الاراء ديال هاد، تبان لكم في التكاشط. انا تاني يلا تمتعوا. الحمد لله واخيرا الخوت وصلنا لكيليز. المهم كيليز واحد البلاصة، قول لهم كشار انت اللي كتسكن هنا. كيليز واحد البلاصة اللي كتكون زوينة وعامره بزاف، كتلقى فيها داكشي اللي بغيتي واي حاجة. شنو في المحلات التجارية؟ المحلات التجارية اي حاجة بغيتيها كتلقاها في كيليز. وهي تقريبا هي ال number 1 هنايا تقريبا في مراكش. ارقى حياك زعما، ارقى بلاصة، احسن بلاصة تقريبا. وشكرا ابا ربيع على المعلومات. الله يحفظك يا خالد. المهم الخوت نضربوا دوره في كيليز ونشوفوا داك الشيء. انا فايت جاي ولكن بغيت نعرفكم نتوما، فهمتي، باش تعرفوا داك الشيء كثر. المهم الا جيتو لمراكش ضروري تشوفوا كيليز، المنارة، ياك سمحوا لينا ما مشيناش ليها. المهم المنارة جامع الفنا نقدروا ندوزوا ليه، وباب مرة سميتو جامع كتبيه يا ربي. لا جامع الفنا، زي ساحة جامع الفنا والكتبيه تقريبا هادشي كاع اللي داكشي اللي كاين. المهم حنا نتوما غاديين في كيليز، نحاول نصور لكم شوية من الدراري والدريات la famille كاملة. Peace. المهم الخوت جينا لهاد البلاصة ديال كيليز، زدنا فورا هانتوما. بينا الناس راه السيد هذا. هانتوما الخوت، واش الخوت هاني كلشي مزيان. المهم جينا لواحد البلاصة معروفة هنايا في كيليز سميتها بلازا، ها هي كي كتشوفوا. المهم واحد espace خاوي زوين كيلعبوا فيه الدراري الصغار. قالوا لي الدراري في الصيف كتكون عامرة كثر، مراكش كاملة في الصيف كتكون فيها الرواج. دابا مع جينا في وقت البرد والامتحانات داكشي خاوي شوية. المهم قبلوا على ال vlog الخوت وسمحوا لي. بدا تمثالي راسو لعبوا داما الدراري. واحد من عشراني شرا قرعه الماء ورا لا الاشهار. كي درتي شري شي قرعه الماء العام نعطش. ها ريح ريح. خوت السر كياخذ الترفيقه. حضرني راسي يا رشيد. المهم اخوتي ضربنا الطريق باش نجيب لكم واحد البلاصة اللي ضروري جيتي لمراكش تشوفها. المهم اخوتي 1 2 3. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. الخوت المهم وصلنا لبلاصه كاملين عارفين جامع الفنا. سمحوا لي بزاف الكاميرا طلعت لي ال batterie خاصو يتشارجا يعني déchargea، سمحوا لي بزاف. ماشي هنا غنسالي ال vlog، مازال غنمشي للدار غنسالي تما نقول لكم كي داز النهار. المهم الحمد لله بعدا شدينا لكم هاد البلاصة هادي، والله الا على ودكم جيت صورت مراكش، راه موالف كنجي لها يعني ماشي اول مرة غنكتشفها، غير على ودكم والناس اللي باغيين يجيو وعمرهم جاو يتوحشوها شوفوها. Peace ليكم، تقاشعوا في الدار باش نكملوا ال vlog تما. كنبغيكم كاملين الخوت، peace. الخوت المهم راه ضربنا خبزه عجيبة، كيقولوا لها خبزه عجيبة لذيذة. استعمروه. بالرجوله ها انتم الخوت، بغينا قلنا بغينا الصور كي سير ما بغاش بالرجوله. الفاز الفاز يلا سير، واحد جوج سير السولكينغ. لا خليها هو كيدير. يلا سير سير، خليه اسكت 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 اسكت، خليه هو سير غطفاز. Je t'aime, je t'aime. بان. نوض شوف والله الا غد عاد شوف قول لهم ماشي، قول لهم تصبحوا على خير ولا شي plan، وحلفت انت تسالي ال vlog، انت اللي غتسالي ال vlog يا صاحبي. قول لهم دعوا معنا ندوزو امتحان. يلا ها هي كاميرا، يلا قول لهم تصبحوا على خير، دعوا معنا ندوزو امتحان بخير. سير تصبحوا على خير ودعوا معنا، الله يرحم لكم الوالدين. كتشوف لتحت، تشوف هنا والله حمار ونوض. ندوز امتحان. واحد جوج سير، خليونا نصبحوا الله عافينا ونصبحوا على خير، الله يرحم لكم. يلا خوت تهلاو. المهم هو اللي غيسالي ال vlog، حيت قبيلة قلت له شي سالي vlog، قول لهم ان شاء الله والدراري تهلاو ليا في رشيد، تهلاو ليا في رشيد. تهلاو ليا في رشيد، قبل ما ديرش abonner دير abonner وضغط على الجرس. هادشي اللي تقول صراحة. وتهلاو في عارية، وتهلاو في رشيد اللي ما دير abonner ديالها la chaîne. المهم الخوت علاش قلت لكم باش نكمل ال vlog حتى للدار، حيت داك الدري سميتو الفون ديالك كيقول لي فون. المهم الدري فون قلنا والله شي هو اللي غيسالي vlog، ضروري خاص يبان في ال vlog، مع كان عندهم امتحانات، الله يوفقو الله يوفق الجميع. المهم راه جينا صورناه خوت قبل. المهم اللي عجبو ال vlog يدير j'aime، خليونا شي commentaire زوين، تهلاو في راسكم، اللي باقي ما ديرش abonner يديرها، والى vlog اخر. تحية لخويا رشيد، وما تنساوش تابوناو في la chaîne وتفعلوا الجرس. كان معكم الفوند.